تفكير ما كيساليش، عقل ما كيهداش. واش تعبتي من انك تحاولي تكوني بخير ولكن ما كتعرفيش منين تبداي؟ نخرجوا شوية من الضجيج وغادي نمشيو في واحد الرحلة هادئه، رحله لداخل راسك، لداخل قلبك. غادي نعطيك خطوات بسيطة ولكن قوية باش تبني الهدوء ديالك من الداخل، ماشي من الظروف، ماشي من الناس، ولكن منك انت. الا كان كيدور في بالك دابا كيفاش نهدي عقلي من التفكير الزائد، كيفاش نعيش بسلام رغم ضغط الحياه، كيفاش نتصالح مع ذاتي ونحب راسي بلا شروط، وكيفاش نخرج من القلق والتوتر اللي كيعيا القلب، فانت في المكان الصحيح. ما تنساش تشتركي وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد، وشاركيها مع شي واحد محتاج يسمع هذا الكلام. غادي نخرجوا شوية من الضجيج وغادي نمشيو في واحد الرحلة هادئه، رحله لداخل راسك، لداخل قلبك. عيشي اللحظة بلا محاولة السيطرة على كل شيء. السعي للتحكم في كل تفصيله ديال الحياة كيخليك متوتر. غادي نكشفوا اسرار ديال السلام الداخلي اللي ما كيقولوهاش في الكتب. غادي تفهمي علاش المقاومة كتدمرنا، وعلاش التقبل كيحيينا، وعلاش ملي كتوقفي تحاربي راسك كتبداي فعلا ترتاحي. الهدوء ما كيجيش من الظروف الخارجيه، راه كيبنى من الداخل. وما يمكنش تكون مرتاح الا كنت كتبحث على السلام في الحياة من برا فقط. تقبلي نفسك كما هي. القبول ديال الذات كيعطيك راحة ومرونه في الحياه، وكتوفري طاقة اكثر بدل المقاومة اللي كتستنزفك. ما تستعجليش على راسك، كل حاجة كتحتاج وقتها، وحتى الشفاء عنده وقتها. حبسي لحظة وخدي نفس، راه التوقف ماشي نهايه، غير استراحه.